فقال عمر: ألا تعرف أن هذا دعوة محمد قد دخلت في بيت من بيوت الله، من بيوت مكة المكرمة، فقد أنشأ فتنة في كل بيت من بيوت مكة، فأريد أن أقتله. فقال: يا عمر، أنت رجل غريب، هذه الدعوة دعوة القرآن قد دخلت في بيتك. قال: كيف دخلت؟ قال: أختك وزوج أختك كلاهما أسلما وقبلا هذه الدعوة. فقال عمر: لا يمكن هذا، مستحيل أنهما يقبلان هذه الدعوة. فقال هذا الرجل أنني صادق. فرجع عمر إلى بيت أخته فوجد خالد الباب وسمع تلاوة القرآن، لأنهما كانا يتعلمان القرآن في داخل بيتهما، وهناك معلم الذي يعلمهما. فسمع وغضب. ثم أخته جاءت إلى البيت فوجد أن خارج الباب عمر يقلد السيف بيده. هي فتحت الباب فعمر سألها: يا فاطمة، سمعت أنك دخلت الدين، يعني دين محمد. فقالت: يا أخي، الأمر هكذا. ثم بدأ أن يضربها، ضرب وضرب حتى تعب، ثم يقول لها: انتظري حتى أستريح قليلا. ثم بدأ أن يضربها وضرب وضرب حتى نزف الدم من جسمها. ثم أخت عمر رضي الله عنه قال: يا عمر، اسمع كلامي. قال: ما كلامك؟ قالت: أنت تضربني وجسمي بيدك، لكن روحي بيد الله الكريم. اضرب، افعل ما تريد، أما قبلت الدين وأنا الآن مسلمة، وهذا زوجي هو أيضا مسلم. فقالت: يا ابن خطاب، لو أنت تعتبر نفسك أنك قوي وشجاع فاسمع كلامي، لو أنت ابن الخطاب فأنا أيضا بنت خطاب، افعل ما تريد. عمر رضي الله عنه عندما سمع كلامها فتأثر، فسمع بعضا من القرآن، ثم رجع إلى بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فوقف خارج الباب، وكان حمزة رضي الله عنه موجودا في داخل الباب. وقيل أن خارج الباب عمر في يده سيف، فحمزة رضي الله عنه قال: أيها الناس، افتحوا الباب، والله عمر لو جاء بنية صادقة صالحة فأهلا وسهلا، والله سوف أقتله بسيفه. ففتحوا الباب، فالرسول صلى الله عليه وسلم عندما رآه قال: يا عمر، كيف أنت؟ فعمر يقول: يا محمد صلى الله عليه وسلم، ما دينك؟ وهو الرسول صلى الله عليه وسلم قال له: يا عمر، تقدم إلي. فقال: يا رسول الله، كيف أتقدم إليك وأنا طول حياتي حاربت معك وحاربت دينك، فهذه الأعمال السيئة كيف تنتهي؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا عمر، ألا تعرف أن الإسلام يمحو ما سبق، يعني ينتهي من السيئات ما سبقت. فإنسان عندما يدخل هذا الإسلام فهو كأن والدته ولدته اليوم، فهو معصوم من الخطايا السابقة.